اللي عايز يشتغل في الترجمه يا جماعه، فاكرين السلم؟ مين يفكرني بالسلم ازاي؟ السلم الطبيعي بتاع ايه مترجم؟ حد عارف الستبس؟ الستبس اللغه الاول يظبط الاول اللغتين بتوعه، عربي واللغه الثانيه سواء انجليزي او غيره. دي اول حاجه، لان هم دول رجليك اللي هتمشي عليهم. رجليك لازم الرجلين يبقوا سلام الاثنين، ما ينفعش. لازم تبقى متقن لده وده، ما يبقاش قوي في العربي وضعيف في الانجليزي او العكس. لا يا فندم، تبقى متقن في الاثنين زي ما قال لنا الدكاتره بتوعنا في الكليه، ان تكون متقنا للغتين. بايلينجوال، يو ماست بي بايلينجوال. ماشي الكلام؟ لان دي اللغه اللي حضرتك تعبر بيها. ما انت هتكتب هتعمل ايه؟ هتجيب لي النص دوت بالانجليزي احطه بالعربي، او العربي احطه ايه؟ بالانجليزي. يبقى لازم تعرف تعبر عن الافكار بتلك اللغه. how to express yourself, how to express the thoughts of others. افكار الاخرين دي تتعبر عنها ازاي؟ ان لم تفهمها انت اصلا دي تبقى مصيبه. المترجم لو لم يفهم النص الاصلي تبقى مصيبه. ده زي واحد قابل واحد فبيقول له انت جاي منين كده؟ قال له جاي من 40 واحد ميت. قال له يا 40 واحد ماتوا مره واحده؟ قال له يا جدع ده واحد ميت بقى 40 يوم. قال له يا ولسه ما دفنش. ده انت ضايع خالص. ده مش فاهم النص الاصلي. هو نفس الكلام، واحد مش فاهم النص الاصلي، براجع ورا ناس مثلا، ناس عائلتي في فريق مثلا، انا مراجع ورا ناس، ابص كده او لا يا فندم الفريق بتاع حضرتك مشكلته انه ما بيعرفش، مش فاهم انجليزي، النص مش فاهمه. فالمترجم او المترجمه ما فهمش النص الاصلي، فكيف ينقل لي انا القارئ؟ فقد الشيء ليه؟ لا يعطيه. اذا كان حضرتك اصلا بتقول تشيلدرن ووز تعلمني جرامر، ده تركن على جنب. ما ينفعش، تعالى اتعلم عندها بقى. ما ينفعش كده. فهو نفس الكلام. فحضرتك لازم اللغتين تبقى تمام. اول حاجه اللغه تمام، تبقى تمام عربي وانجليزي، او عربي واللغه الثانيه بتاعتك اذا كانت غير انجليزي. الحاجه الثانيه ما تقزحش وما تنطش على طول وبقول الكلام ده، لان ده مهم جدا جدا، الناس بتقع فيه. يبقى لسه طالب يقول لي انا بترجم ترجمه دينيه. نعم دينيه؟ واحد يقول لي انا بترجم قانوني، انا مترجم ليجل من تعديت يا ابني على الترجمه عامه؟ يقول لي لا ما سمعنا بهذا في ابائنا الاولين. او واحد يقول لي ايه ترجمه عامه ايه وانا فاضي للسي في والبريس ريليس والحاجات ديت؟ لا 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 ده كلام عيال، ده احنا ناس ادفانسد. وتيجي في وسط الشغل حته كده ترجمه عامه يحتاس. لا يا ابني ما ينفعش، اطلع صح. وفي وسط شغلك لو جالك حاجه ابريف اكاونت وانت كويس قوي في الترجمه القانونيه من حيث الاكليشات والترمينولوجي بتاعتها او الادبي او غيره وجيت حضرتك بقى ابريف اكاونت كده وعباره it belongs to general translation، وحضرتك ما مرتش على general translation او مررت عليها مرور الكرام ولم تتقنها، هتعمل ايه؟ ستعك عكا. واسالوني انا مجرب بعناية الاثنين دول. كنت شغال في شركه، والشركه ديت لغه التخاطب والتواصل فيها اللغه الانجليزيه. بصرف النظر بقى انت عربي هندي، انت لازم التعامل كله بالانجليزي. فبعتين فاكس، واحد مهندس باعت فاكس، وبعدين بيحكي عن واحد عامل عنده حصلت له مشكله وودوه المستشفى ومش عارف ايه والكلام. المفروض يكتب ايه؟ باراجراف يفهمني ايه اللي حصل للعامل ده. يعني ايه to express himself in English. والله يا فندم ما في جمله كتبها واقفه على حيلها، حاجه صعبه قوي. ايه ده؟ فلازم تتقن الترجمه العامه قبل ما تدخل الترجمه الايه؟ المتخصصه. ما تعملش زي واحد حب يطلع الدور الثالث قال والله لا اجيب بدل ما ادخل السلم يا استاذ علي السلم ده كده الستيرز كده، قال لك هجيب لك لادر ماشي كده، واطلع على البلكونه ماشي كده بتاعت الدور الثالث، وانا ايه اللي طلعني من البتاع ولسه هدخل وهو يمنعني بالامن والكلام ده؟ طب يا باشا اتفضل. ده ازح منين يا فندم؟ من تحت لفوق. لا ظبط لغه عربي ولا انجليزي ولا خد ترجمه عامه كويس ولا اتقنها، هوب عايز ينط على ايه؟ الترجمه القانونيه اول ما شطح نطح. ده يحصل ايه يا جماعه لما هو محطوط؟ تخيلوا انتوا كده واحد عارف من الكرسي بتاع سلم الفراشه بتطول جدا، ده مش هيقعد يكسر رقبته بس ماشي كده. ابسط حاجه واحد معدي زقها له زي السلم، عربيه معديه وتروح خبطها ماشي كده، اختل التوازن بتاعه وقع. طب طلع وربنا استرها عليه. طب حضرتك دلوقتي هو داخل فين؟ بلكونه، بدل ما يخبط على الباب يقول لك السلام عليكم يا فندم انا فلان فلاني وممكن ادخل، لقيت حضرتك زوجتك خارجه تنشر، لقيت ايه؟ راجل غريب نط في البلكونه، بتعمل فيه ايه؟
بالشلوت تحت. ماشي، ده ابسط حاجه. ماشي كده؟ هو ده اللي بيحصل، ان بيجي يقول لي ترجمه قانونيه والاقي الانجليزي بتاعه مدغدغ. لا، ما ينفعش. لما يجي نعرض مثلا في احدى المجموعات نقول يا جماعه هنعمل دوره للتدريب على الترجمه القانونيه، فلاقي في ناس واحنا بنراجع لا ما ينفعش، ده انا هعدي العربي الاول وانجليزي قبل ما ادخل في ايه في الترجمه القانونيه. لا، ترجع لي بقى، تطلع لي بقى، تعالى لي مجموعه اسرار الاول، اتعلم معايا انجليزي وعربي كويس، وبعد كده خد الترجمه العامه معايا، وبعدين ندخل مع بعض في المجموعه القانونيه دي اعلمك من عينيا اعلمك الترجمه القانونيه، لكن ناخدها بالاصول. خليك ابن اصول. واتوا البيوت من ايه؟ من ابوابها. ماشي الكلام؟ فانا معلمك الاصول. عايز تعمل غير كده براحتك بقى، هات السلم بقى.